السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم ديما في قناه صحه وجمال مع صباح. واش لكم بروكا ديما الحمد لله، حيت راحنا مازالين في العواش كي تيقولوا. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه اللي هي سهله بزاف، وبامكان كل وحده ديرها لراجلها. يعني سيروا معايا في الخط لراجلها، الله يسهل عليكم. وصفه اللي هي سهله وفي المتاح. يعني الاغلبيه ديال الوصفات ديال الرجال تيكونوا شويه باهظين الثمن، وسيديروا واحد التكلفه اللي هي غاليه. الله يحسن العوان، ماشي كلشي في المتناول ديالو بان يدير ديك الوصفه ديال سميتو الزياده من الخصوبه والحيوان المنوي والتشوهات اللي تتكون عند الرجال. يعني الاغلبيه تيكونوا وصفات اللي فيهم سميتو غاليين، داك بحال الجنسين، بحال اللقاح، حبوب اللقاح، بحال بزاف. المهم العسل. يعني هاد المسائل اللي تيتصاوبوا بهم الوصفات الاغلبيه ديال الرجال تيكونوا شويه غاليين. يعني وخص ياخذوا الوقت، وخصهم واحد المده طويله باش يجيبوا يعني النتيجه. تقريبا مده شهرين. يعني 2 كيلو ديال العسل، مع يعني ماشي غتكون رخيصه، بالخصوص الا كان العسل حر. ويعني المقادير الاخرى حتى هي ماشي سهله بان بنادم ياخذها، الله يحسن العوان. المهم البنات ما نطولش عليكم، جبت لكم واحد الوصفه اللي هي سهله وفي المتناول ديال الجميع. وهاد الوصفه البنات اقسم بالله العلي العظيم الا جابت نتيجه بحال الوصفات الاخرى، بالخصوص في الرجال اللي تيعانيوا من صفر في الحيوان المنوي. يعني ما كاينش ابسط. يعني بهاد الوصفه هذه يعني الحمد لله، وعندها تجارب وعندها فعاليه. وهاد الوصفه الاغلبيه ديال يعني الناس الرجال تعرفوها العشابه وسميتو، ما تيبغيوش يوريوها، يعني باش يبيعوا حوايج اخرين اللي تتكون فيها الربح مضاعف. بان هاد الوصفه هذه ما يربح هو منها حتى شي حاجه. ولكن البنات هاد الوصفه هذه يعني راها من الطب النبوي. يعني راه اللي تيقرا في الكتب ديال الطب النبوي ولا عنده علاقه بالطب البديل ولا بالاعشاب، راه غيلقى هاد الوصفه اللي هي الاغلبيه الناس ما تيذكروهاش. البنات يعني باش نقولوا، يعني هاد الوصفه هذه مسكوت عليها، يعني باش حيت كي قلت لكم رخيصه. المهم البنات ما نطولش عليكم بزاف، هذه ثاني مره وانا تنقولها لكم ومازال تنزيد نهضر، اسمحوا لي البنات. هانتوما عندنا بيضه بلديه. حنا تنقولوا بيضه بلديه. يعني نتوما تقدروا تقولوا البيض البلدي ولا اللغه ديالكم. انا يعني ما عارفاش. المهم حنا هنا تنقولوا لها بيضه بلديه، يعني ماشي من الدجاج الرومي، بيضه بلديه. ها هي. وعندنا البنات 4 معالق، غير 4 تقريبا. هذا هو 4 معالق من حب رشاد، ولا الحرف حنا تنقولوا له المغربيه. المهم 4 ملعقه حب رشاد وبيضه بلديه. المقادير ديال هذه الوصفه هي 40 حبه بيضه بلديه، 40 حبه. يعني كل صباح حبه على الريق، كل صباح البنات حبه على الريق. غادي تسلقي هذه البيضه، وغادي تاخدي هاد 4 معالق وغادي تدوزيها فيها. يعني غادي تشديها وتمرمديها المهم البنات انا راني دابا ما سلقاهاش، نقدر نوريكم الطريقه. هذه 4 معالق غادي نديروا لها بحال هكا، وتاخدي داك البيضه وتدوزيها هكا، تدوزيها مزيان في حب رشاد، مزيان وتعطيها للزوج ديالك كل صباح. تعطيه بيضه قبل يعني ما يشرب القهوه ديالو ولا قبل ما يفطر. المهم قبل الافطار لمده 40 يوما. يعني 40 بيضه. من بعد البنات فاش غتساليو هاد 40 يوم، يعني انا تنطلبكم، يعني الا كنتو متبعين مع الطبيب وعندكم كونترول ولا عندكم تحاليل ولا شي حاجه، سيروا عند الطبيب وشوفوا البنات، بالخصوص الرجال اللي تيعانيو من الصفر، يعني عندهم الخصوبه مساليه كاع. البنات بهاد 40 بيضه راه غادي يبدا يحس بالفرق، وغادي يجيب الله اللي يعني اللي ما دارش وليدات غيجيب الله الوليدات وغيجيب الله التيسير. وبالنسبه للبنات اللي يعني العيالات، راه ما كاين حتى شي مشكل تاخديها معاه. ولكن البنات يعني حنا العيالات محتاجينش 40 بيضه كامله. المهم اللي بغات تاخدها مع راجلها، يعني تاخدها بالخصوص في ايام التبويض. يعني في داك المده اللي عندها ايام التبويض تاخد حتى هي ديك البيضه بلديه مع حب رشاد. ونتمنى البنات هاد الوصفه سهله تجربوها وما تكاسلوش وما تفقدوش الامل وما تقولوش لا صافي راه ما كاينش الحل، لا راه زيرو، راه لا والو، لا راه كل شيء قريب عند الله. واحد بعد المره واحد الحاجه انت تتكوني تجيك صغيره وتافهه، وراه ربي تيجيب فيها التيسير. يعني جربوا البنات وتوكلوا على الله، وراه ما غادي يكون غير خير. واقسم بالله البنات الى راها وصفه مجربه وفعاله، وتوكلوا على الله وديروها وبالشفاء ان شاء الله. وسمحوا لي لا طولت عليكم. والبنات اللي مازال ما اشتركتش في القناه تشترك وتفعل الجرس البنات باش يوصلكم ديما الجديد. ونتمنى ان شاء الله يعني تشتركوا معايا
وباش تكبر العائله ديالنا. وتبارك الله عليكم البنات، وربي يشافيكم ويفرحكم كاملين.